2021 جاكور اف بيس، دي اول اس يو في من عيله جاكور. طبعا جه بعديها الاي بيس وجه بعديها الاي بيس والكلام ده كله، بس احنا بنتكلم على 2021 اف بيس، ودي الفيس ليفتد فيرجن. طبعا هي يعني the bigger version of the e-pace. لما تيجي تبص عليهم هما الاثنين يعتبروا كوبي بيست، اللهم سايز اكبر شويه. بس واخد بالك ان انت عارف اصلا عني ان انا السيلفر بالنسبه لي ده لون المفروض ما يكونش موجود اصلا في الحياه. اول عربيه سيلفر تعجبني ودخل دماغي بصراحه. اللون اسمه هاكوبا سيلفر، هاكوبا ماتاتا يا دمك. ماشي طبعا، خصوصا مع البلاك اوت تريم اللي بره، وده جاي مع الار دايناميك. اوكي، الار دايناميك دي هي اللي معانا النهارده، ودي تعتبر توب اوف ذا لاين من التريم اللي معانا. الاف بيس اصلا ستارتنج برايس 214,000 درهم اماراتي، وبيوصل ل 277,000 درهم اماراتي، اللي هي العربيه اللي احنا راكبينها حاليا. اوكي، حاليا احنا راكبين عربيه موتورها 2.0 تربو، 250 حصان و365 نيوتن متر اوف تورك، على عربيه وزنها تقريبا 2000 كيلو. ده نفس الانجن اللي موجود على الايفوك بالظبط، بس ستيل برضو انت تحس ان هي سحبتها احسن بكتير. اي نعم كتير. بص، دي اول عربيه اركبها، لما ادوس بيجي لي احساس ان انا ماشي بسرعه وارقام قليله، يعني 60 70 اللي هو دايما كنا بنحس بالعكس. نبدا بقى بالعربيه من بره. الفيس ليفت اللي حصل ما بين 2020 و 2021 ما كانش كبير، كانوا اللي هم ايه ال دي لايتس على كام حاجه، علال دي اللي ورا، شويه اكسنت صغيره، بس عمل فرق في العربيه، يعني ادى شكل العربيه شكل، يعني خلاها عربيه تانية. انا شايفها من بره عربيه تانية. نبدا من قدام زي ما قلنا بالال دي هيد لايتس اللي هم بالشكل الجديد اللي عملوه على الفيس ليفت بتاع 2021. عندك طبعا ابتداء من الجريل شكله اتغير بلاك اوت برضو عشان الترم اللي احنا راكبينه. الفتحات اللي تحت تحسها اس في ار، يعني هي ار دايناميك وكل حاجه، بس شكلها اس في ار، مدي العربيه شكل سبورتي اكتر بما انهم بلاك. الفتحات في واحده فيك وواحده ريل، الريل هي اللي من ناحيه الباسنجر من الناحيه دي، تمام. تروح بقى على السايدز يجي لك 20 انش ريمز، سايز التاير 255 50 على الاربع تواير، اوكي، with red calipers وشكلهم حلو بالظبط. ده طبعا ماشي مع البلاك اكسنت اللي انت بتقوله، البلاك ريمز، وطبعا البادج بتاع الجاكور اللي على الجنب اللي برضو بلاك عشان وفيك في نفس الوقت، بس يعني ايه، بس هي حلو ومدي شكل اكتر مع المرايات كمان. المرايات لونهم اسود، وبرده ديزاين العربيه من الجنب سليك جدا، وتعتبر مش عايز اقول فاضيه بحاجه وحشه يعني، لا هي سليك، ما فيهاش حاجه، ما فيهاش تفاصيل كتير، حاجات بسيطه جدا، مديه شكل حلو للعربيه. موفينج تو ذا رير، طبعا زي ما في ال دي لايتس قدام، في ال دي لايتس ورا، بس دول بشكل جديد، غيروا الشكل عن ال 2020 تماما. تحس ان هم عملوه بولدر شويه، هم راحوا مايكروسوفت وورد علوا البولدنس بس حلو. شكله حلو جدا. وبرده مش عايزين يزيطوا قوي في حوار ان هو نعمل فيك فينس وبتاع، فورا مفيش فيك فينس، ورا كمان مفيش فيك اكزوست، مفيش اكزوست تيب اصلا، مش عامل لك تيبس، مش عامل لك حاجه، هو عارف ان هو لا، هي مش هتديك يعني، فخلاص، فكل حاجه هيدن، كل حاجه سليك، فالعربيه شكلها من بره ريسبكت. اي نعم، ده فيس ليفت من 2020 ل 2021، والفيس ليفت اللي من بره لو انتوا شايفينه هتحسوا ان الفرق مش كبير للدرجه دي، الفرق كله جوه، فرق كله جوه. انت اكنك دخلت عربيه جديده تماما من جاكور. وطبعا الشكل اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي ده مكمل على كل الموديلات في الجاج الا الاف تايب، مش هي اهم واحده المفروض كان يتغير فيها. سابوا الاف تايب ال 2021 ليه؟ طيب ليه؟ مش هيتغير الوش كله بتاع العربيه. خلينا نرجع عندنا. بدأوها بايه؟ بالستيرنج ويل اللي فيري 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 ويل ديزايند، ويعني مديك كل كومبينيشن بتاع كل حاجه، الفخامه مع السبورتي لوك مع الضخامه، ومديك ان هو كله ليذر، ومديك كروم مع شويه اسود مع كلمه الارض عشان تمشي مع الارض دايناميك كل حاجه، والبراش ميتال بادلز اللي ورا وكل التفاصيل. حاجه محترمه. وطبعا الفانكشن زيها زي الاي بيس. كل الفانكشنز دي كلها بتاكسس الكنترولز او السيتنجز اللي في الفولي ديجيتال ديش كلاستر اللي قدامك. وطبعا زي رينج روفر او جاكور كل اللايوتس نفس الحاجه، ممكن تقلبهم دايل واحد، ممكن تقلبهم دايلين، ممكن تغير تحط اللي جوه ده يبقى ماب او تحطه يبقى ميديا. بص الحاجات الطبيعيه، سيبك من الكلام ده بقى وادخل لي على
تاني اهم تغيير في العربيه PIVI انفوتينمنت سيستم 11.4 تاتش سكرين. شكل السكرين رائع، وبصراحه ده ديزاين جديد. يعني هتكلم على رايي الشخصي، انا شايف ان شكل التابلو بالمنظر ده، اللاي اوت وكل حاجه احلى من الايفوك ومن الفيلار ومن الرينج روفر. فكنت بقول لك ان موضوع التو سكرينز ان فيهم لاج ومش عارف ايه وكده. هنيجي على السكرين دي، لو تلاحظ التاتش عامل ازاي، فيري ريسبونسيف، ايباد فيري ريسبونسيف. بس للاسف انت هنا فيري ريسبونسيف، السكرين عندك هنا زي ما هي برضه فيها نفس ايه التعليق، بس تحسين شويه. طبعا لا فرق مش طبيعي يعني. الاي سي عندك مغيرين برضو الباتنز بتاعتها، في نوعا ما تعتبر فيزيكال باتنز، هي تاتش بس انت لازم تدوس لجوه عشان تبين يعني هي مش تاتش، هي كليك. وبعدين موضوع البيانو بلاك اللي موجود هنا تحت مع الاي سي، كل الكلام ده. عندك الوايرلس تشارجر، عندك غير الوايرلس تشارجر كمان موضوع الاي سي. لو خدت بالك هنا عشان انت تبدل ما بين الفان وترجع تاني على مثلا التمبريتشر والكلام ده كله، انت بتعمل بول بره، بتشده. يعني انت بتشد البتاع لبره، بتعملها كده وتبدا تغير بعد كده تمام الفان زي ما انت عايز، وتديها بوش تاني عشان ترجع بقى ايه تقلب في التمبريتشر. فانكشن جديد على فكره، فانكشن حلو. والمكيف اللي ورا اعلى صوت مكيف هتسمعه في انت لازم وانت تمشي هتطفي الرير لو مفيش حد قاعد ورا من كتر ما صوت المكيف عالي. على المكيف كمان ما عندكش طبعا او اي حاجه ليها علاقه بالكلايمت كنترول، ما عندكش ولا هيتد سيتس ولا فنتد سيتس، ما عندكش الاوبشن ده في اللي احنا راكبينها. اوكي، هتنزل بقى تحتيها على 8 سبيد اوتوماتيك جير بوكس لطيف. بس عندي تعليق عليه، وانت ماشي لو ماشي على لو ار بي امز، يعني انا بتكلم على لو ار بي امز يعني بتوين 1000 تو 2000 ار بي ام، بتتمشى كل ما بتدوس سيكا ان انت ما بتدوسش دوسه ان انت عايز تطلع، بس بتدوس ان انت تفضل على نفس السرعه، هتحس فيه جيرك في حاجه بتحصل بس على السرعات البطيئه. بس امانه العربيه على الطرقات وعلى سموث بطريقه غير طبيعيه، ولما بتدوس ما بتضايقكش. انا نادرا لما بعلق على يعني انت عارف دايما موضوع انجنز صغيره مشكله، بس الانجن ده بقول لك لسه ستيل من الانجنز القليله جدا اللي ريحني على الهاي ويز. يعني اتس ا فيري جود هاي واي كروزر، يعني حلو جدا على الطريق، ما بتحسش باي حاجه، بتحسش ان العربيه تعبانه وهي بتتحرك، لا بالعكس بتروح وبتسحب وما عندكش اي مشاكل خالص. وعلى حجمها ده بتحس ان هي خفيفه وانت ماشي وانت سايق. بالظبط. تيرنينج راديوس بتاع العربيه ممتاز جدا ممتاز. هتيجي تحت جنب الترانسميشن بتاعك، طبعا على موضوع الترانسميشن انت ما تقدرش تعمل بلس ماينس من هنا، انت بس عندك الاس وبتروح بعد كده على البادلز. جنب الجير اللي شكله حلو عندك الزرار بتاع الدرايف مودز، اللي هو انت بتبوش عشان يطلع لك لفوق، بتغير بعد ما بتخلص بتختار السلكشن بتاعك، بتدوس عليه تاني عشان ايه يختفي. ده اللي كان الجير قبل كده اصلا. بالظبط. اوكي، عندك الدرايف مودز انت عندك 4، في عندك رين اي سنو ده مود 1، طبعا انا قلته دلوقتي عشان انت عمرك ما هتستعمله في حياتك هنا في الخليج يعني. اوكي، بتيجي بعد كده عندك الايكو، عندك كومفورت، وبعد كده عندك دايناميك اللي هو سبورت يعني. الغريبه بقى ان انت المودز لما تيجي تغيرها بيتغير اللون برضو في الجيج كلاستر، وبرضو بيتغير اللون بتاع الانتيريور بتاع العربيه اللي هو الامبيانت لايتنج. بس الغريبه بقى ان اللونين مش ماشيين مع بعض الا في حاجتين، يعني الدايناميك بيقلب لك الجيج احمر والعربيه كلها لايتنج احمر، الكومفورت بيقلب لك الجيج اصفر يعني كده لاين اصفر صغير والعربيه كلها ازرق، ايكو اخضر من جوه والعربيه برضو لسه ازرق، رين اي سنو بتقلب كحلي من جوه ولسه العربيه كلها ازرق. فانت عايز ان كل لون يبقى مع كل لون بره في الامبيانت لايتنج. ليه ما تدينيش اخضر؟ انت مديني لونين بس، احمر وازرق، اديني الباقي. نروح الناحيه الثانيه من الجير، هتلاقي الفوليوم باتن الجديد. هنا عندك تراكشن كنترول، وعندك ده بتاع الهيل ديسنت، في النص فيه عندك باتن مكتوب عليه اي في، بس بما انه مش في الترم هو مش شايله، بس هو ما بينورش، فاهم ازاي؟ يعني هو مش عامل لك الفكره ان هو لا مفيش باتن خالص، لا سايب المنظر زي ما هو، وحتى لو بصيت جوه هتلاقي ان هو موجود، بس لما بتدوس عليه مش فانكشنال، ما بيشتغلش. غير بقى العربيه ميريديان ساوند سيستم 11 سبيكرز 380 واتس، نو كومنت. اللي بعده هنا عادي طبعا مفيش حاجه، في ولاعه حاجه قديمه جدا، 2 كاب هولدرز، تخش على الارم ريست، عندك في كومنت هقول لك عليه على الارم ريست دلوقتي، عندك يو اس بي سي وعندك يو اس بي عادي وعندك نانو سيم كارد تقدر تستخدمه، وطبعا بتاعه التشارجر هنا باور اوتلت. موضوع الارم ريست لو انت سايق شويه مثلا، انت واللي معاك ساندين، لو دخلت مثلا فجاه فرملت او فجاه كده هيسحب معاك جوه، يسحب معاك لقدام، فاهم؟ دي انا حصلت معايا كذا مره امبارح، عشان فمالهاش حاجه عشان هو بيسلايد. بالظبط، هو مفيش حاجه لوك ليها ان انت تدوس عشان تتحرك، انت تتحرك لوحدك.
في بوكيت هنا من الجنب طبعا، ده حلو جدا، تحط فيه حاجتك وبتاع، عندك اكسس كويس. هو مفتوح من الستورج الناحيتين. الستورج بتاع العربيه نوت كويس. باد، حلو على السايز بتاعها، مش محتاج اكتر من كده. هتحتاج اكتر من كده ليه؟ بالظبط. سيتس مريحه جدا. جاكور لوجو محترم انجريف. ليج سبيس ورا، ليج سبيس محترم. يعني ما نوت باد خالص، ما فيهوش اي مشكله. اوكي، كلمني على دي، الصوت اللي طلع. الصوت اللي طلع ده بيقول لك ان حضرتك افتر 200 مترز هيكون في رادار ثابت، فهو بيأكسس الجي بي اس ساتلايت ويشوف الرادارات اللي كونكتد مع الشرطه اللي في البلد دي مع الجي بي اس ده، بيطلعها لك وبيديك كده تينج تينج، اللي هو خد بالك بسيطه كده. فلو انت اتلقطت الرادار بالعربيه دي يبقى انت عندك مشكله شخصيه، او في رادارات متحركه في كل مكان. بس هو بيلقط لك يعني. اوكي. موفينج اون، فوق فول بانوراميك روف، نو سان روف، ما بيفتحش يعني. واحمد عنده راي مهم صراحه في الحته دي واقنعني، عشان انا كنت دايما بقول ليه ما فيش سان روف لغايه لما هو قال ان هو انا يعني فكره ان هو انت لو عندك سان روف هيبقى مقسوم 2 عشان تقدر تفتحه، بس وهو موجود كده اتس وان بيس. فانا شايف ان منظره اصلا احلى. حتى اللي وعلى فكره اللي قاعد ورا كمان، اللي قاعد ورا بيشوف المنظر ده عنده احلى بكتير. فول فعلا بانوراميك طول ما انت فيو. عندك الحته اللي في النص دي في حاجه معطله عينيك، حاسس ان الموضوع لا مش كامل. فبصراحه لا، رائع يعني. العربيه اوفرول يعني انا مبسوط وانا سايقها جدا. عينيك مرتاحه، شايفه ديفرنت كومبينيشن بتاع كلر اسود وكروم، والبرش ده الماتيريال واحمر ومش عارف ايه، وستيتشنج حلو وكل حاجه، تفاصيل. عربيه مريحه للعين جدا جدا جدا. 0 to 100 بتاع العربية 7.3 seconds. على الوزن وعلى الموتور يعتبر رقم كويس، بس يلا بينا. هنحط هنحط دايناميك ريس بريك، مفيش لونش كنترول سيستم طبعا، مفيش بس launch احنا control. بنطلع نفس الطلعة بتاعتنا. طلعة حلو. بتحس ان انت ماشي بسرعه وانت مش ماشي بسرعه يعني.